نشوفوا يعني رد فعل تاع الجمهور. اذا كان هناك رد فعل ايجابي راح نوعدكم اليوم راح تكون انطلاقه يعني رسميه للكره المصريه، وخاصه نبداو بمنتخب الجزائر وهو كذلك. بدينا كنا شويه السلام عليكم متابعي ومتابعات قناة إلكترو الصعيدي، مرحبا بكم من جديد معنا في سلسلة الفيديوهات اللي إن شاء الله غادي نتابعها ونبقى نديرها ونتمنى نستمروا فيها. إلا كان شي تفاعل مع هذا الفيديو منها نساعدو أخوتنا باش يفهموا، أصدقاء أو الإخوان ديالنا باش يفهموا في كيفية إصلاح الأجهزة المنزلية، ونعطيهم واحد النظرة عامة حول المكونات وطريقة عمل بعض الأجهزة، المشاكل اللي كتكون في هذه الأجهزة ولي زومبان وبزاف ديال الأشياء. اليوم إن شاء الله سنرى في هذا الموضوع وسنتكلم عن دور الكمبريسور أو بالدارجة المغربية الموتور أو المحرك داخل الثلاجة. فالمحرك هو جزء أساسي داخل الثلاجة وداخل دارة التبريد في الثلاجة. فكما كنقول حنا المغاربة الموتور هو الثلاجة، المحرك هو الثلاجة. المحرك كيتكون كجميع المحركات، فيه ستاتور، فيه الروتور، فيه البيستون، فيه السيلندر، فيه الزيت ديالو هو اللي كيدخل ليه الغاز، هو اللي كيدفع، فيه الريفولمون والاسبيراسيون، كيقوم بعملية الدفع ومص الغاز. فالكمبريسور كيكون فيه واحد 3 ديال لي بورن، داك 3 لي بورن ليوكسيليه والكومان اللي كيكون فيهم الرولي والكليكسون. كومبريسور كتدخلوه 220 فولت، وكاين حاليا لي كومبريسور اللي كيخدموا 24 فولت، اللي بحال مثلا اللي كيكونوا في الثلاجه ديال ال جي انفيرتر وسامسونج انفيرتر، وكاع اللي كتلقى فيهم انفيرتر غالبيه ديال لي الكومبريسور او لي المحركات ديالهم كيخدموا ب 24 فولت. فلذلك علاش كيخدموا 24 فولت؟ حيت عندهم لي كارت الكترونيك. حنا بدينا البارح بالثلاجات الميكانيك والتي تعمل بمحركات عاديه وتكون تعمل ب 220 فولت، الفولتاج العادي. وكانوا موتور عادي كيخدموا ب 110 فولت سابقا. حاليا باقيين ولكن قلالين، كنا كيدارلهم ترانسفورماتور. غالبيه كان في المناطق ديال فاس كنا كنطيحو في هاد لي فريجيدير بزاف. اليوم ان شاء الله كما قلت لكم محرك كيتكون كجميع المحركات، كومبريسور، سيلندر، بيستون، ستاتور، الزيت. الموتور ديال الثلاجه قبل ما تركبو كتشوف بالنسبه للحاجه ديال تشونجي كتشوف ليه الزيت، حيت الزيت راه كتلعب دور مهم. من التفاصيل والاخبار. سمحوا لي كنتقطع الفيديو، كنصور التليفون، ستوكاج ديال التليفون ساهله. كنا حبسنا في القضيه ديال الموتور، قلت لكم الزيت وداكشي، ولكن دابا نشرح لكم طريقه ديال التيست او طريقه قياس المحرك. طريقه ديال قياس المحرك كاين 3 كاين طرق ديال الديريكت، وكاين طريقه تعبروا بالميتريكس. الطريقه الاولى ديال الديريكت هي كيكون فيه 3 ديال بورن، كيكون اما بورن من التحت وجوج من الفوق، ولا جوج من الفوق والتحت. كيكونوا جوج لي بورن اوكسيليور برانسيبال والكومان كتبرونشي الميتريكس ديالك كديرها في جهه السونيت وكتعبر، كدير بورن هنا وبورن هنا، كيعطيك مثلا 3، وبورن هنا وبورن هنا. الكومان كتعبرهم مع هادو بجوج كيعطيك 3، والمجموع 6. اذا فاش تعبر هذا وهذا خصو يكون 6 امبير. كنقل راه الموتور ضعيف،
زيادة على ذلك كتعبر الكومان مع الكاركاس، وهذا مع الكاركاس وهذا مع الكاركاس ديال الثلاجة. إلا عطاك بأنه كاين بيناتهم أماس إذا راه الموتور مخدامش. تندوزو المرحلة الثانية، مرحلة الديريكت. الديريكت كتجيب تيرمينال أو بريزيل ديريكت، الفيش كتحشيه في هذا وكتحشيه في هذا برانسيبال وكومان، وكدير ديريكت كتشانتيه. إلا ديمار الموتور كتعبر المبينات ديالو، إذا كان كيجبد فوق واحد بزاف، إذا الموتور كيجبد الضوء خصو يجبد 0.9 حتى لواحد. بهذا كيكون التيست ديال الموتور. سمحوا لي كنزرب، كنبغيش ندير لي فيديو طوالين بزاف باش ما نتوما ما تجيكمش الملل، ولكن بغيتو نبقاو نطولو معندناش مشكل. بهذا كتعرف الكمبريسور او المحرك ديالك بانه خدام. الطريقه ديال تغيير الكمبريسور طريقه سهله وبسيطه. كتجيب الشاليمو ديالك، كتحيد البون ديال الرفولمون والبون ديال ليسبيراسيون، كتشد كتحل لي باد ديالك، كتحيد الموتور، كتحط الموتور بلاصتو، كتسودي الرفولمون هو الاول، وكتيستي كبدو ديالك النوتر كيمشي للرولي، والفاز كيمشي للترموستا، والروتور ديال الترموستا كيرجع للكليكسون. الكليكسون هو اللي كيكون راكب في الكومان. كتيستي الموتور ديالك، كتسودي كتيستي هي الاولى، كتسودي الرفولمون وكتبيرجي من جهه الفلتر. ضروري مبيرجاش، كتبيرجي من جهه الفلتر الموتور. اذا الكومبريسيون الموتور مزيانه، كنسودي الفلتر ديالي، كنبرونشيها ونسودي الفلتر ونبرونشيها ونسودي الكابيلير، وكنمشي نتيستي من الروتور هو اللي لاسبيراسيون. كنريح مزيان، كنسودي لاسبيراسيون في الموتور، كندير الفيد وكنصرجيه بالكاس. نتمنى هاد المعلومات هادو اللي قدمت لكم يكونوا كيزيدوكم واحد شويه ديال المعرفه، ونتمنى نكون كنقدم لكم شي حوايج اللي تستافدوا منهم وماشي حوايج اللي ما كنستافدوش منهم. وشكرا على المتابعه قناه الكترو السعيدي، وانتظرونا فيديوهات جايه ان شاء الله. السلام عليكم.